تحس بالقلب نتاعك تيضرب بالجهد ولا بالزربه، كي بحال يسكت وما عرفتيش شنو خصك دير، الا كنتي فقدتي الوعي ولا تتحس بحريق الصدر ولا النهجه ولا اصلا تداوي على القلب ولا على la tension، ما خصكش تعطل باش دوز على القلب نتاعك. اما الا كنتي صغير في السن وما عندكش اعراض اخرى، ففي الاغلبية الاحيان الاسباب نتاع دقات القلب تتكون بسيطه، بحال فقر الدم، بحال القلق، بحال التوتر. واول حاجة خصك دير هي تبعد على الاشياء اللي تتزيد من دقات القلب، كي بحال القهوه، كي بحال الاتاي، كي بحال الشكلاط الكحل، كي بحال المشروبات الطاقيه، كي بحال الكاغو. وخصك تبدل من نمط الحياة نتاعك، يعني خصك تبعد على القلق، على التوتر، خصك تنعس لساعات كافيه حوالي 8 سوايع في النهار، خصك تشرب كمية كافيه من الماء. هادشي بالاضافة الى علاج الاسباب بحال فقر الدم، بحال مشاكل الغدة الدرقيه. ويمكن الطبيب القلب نتاعك يكتب لك واحد الدواء باش ينقص لك من دقات القلب باش ما تتبقاش تحس بهم.